هنتكلم النهاردة على فكرة الأكل العاطفي. الأكل العاطفي هو لو عمرك كنت حسيت إن أنت متضايق، زهقان، محبط، مثلا كان عندك امتحان وحليت وحش، أو كان عندك انترفيو وعملت وحش، أي حاجة ضايقتك فلقيت نفسك لجأت لشوكولاتاية أو آيس كريم. أول حاجة المفروض نعرفها عن السلوك ده إن هو منتشر جدا وإن هو مش طبيعي إطلاقا. الفكرة دي اسمها الأكل العاطفي. انا كنت في كليه ما بحبهاش خالص. انا عارفه ان احنا النهارده في طلاب كتير وممكن في ناس تريليت اللي انا بقوله ده، بس انا دخلت كليه ما بحبهاش. انا دخلت طب اسنان عين شمس وما كنتش حابه المجال خالص. كان عامل عليا ضغط نفسي كبير جدا ان انا طول الوقت في مجال ما بحبوش. مين الحاجه الوحيده اللي كانت بتطبطب طول ال5 سنين؟ الشوكولاته. الشوكولاته كانت دايما في جيب البلطو، وكنت معروفه دايما ان انا دايما معايا شوكولاتايه، واي حد عايز شوكولاتايه يجي لي. اي كلمه بسمعها مش عجباني انه اعيد، اي درجه مش عجباني، هي الشوكولاته الحاجه الوحيده اللي موجوده. بطلت وخلاص وقررت ان انا هعمل كارير شيفت وما كملتش في طب الاسنان الحمد لله، ودخلت في كارير الفتنس، ومن الفتنس دخلت للنوتريشن والتغذيه. طيب، لما دخلت النوتريشن والتغذية اكتشفت حاجة مهمة جدا. اكتشفت ان انا مش لوحدي خالص في اللي انا فيه ده. احنا دايما لما بنعمل سلوك زي ده بنتخيل ان احنا بس اللي بنعمل السلوك ده، وان محدش غيرنا فيه، ومحدش حاسس اللي انا حاسه ده غيري، والكلام ده كله. لما دخلت في التغذية واتكلمت مع ناس وبدأت اشوف حالات، لقيت ان ده تصرف منتشر جدا جدا جدا. ده تقريبا السبب الاساسي ان اي حد وزنه بيزيد. ان انا متضايق باكل شوكولاته، ان انا محبط باكل ايس كريم. البيهيفير ده، السلوك ده اللي هو الاكل العاطفي. بدات اعمل ريسيرش عليه، بدات اقرا عنه واشوف هو احنا ليه بنعمل كده. لقيت ان في سبب علمي جدا للموضوع وواضح جدا. ان احنا لما بناكل شوكولاته، بناكل حاجه فيها سكر عامه، بيجي لنا احساس بالانبساط ليه علاقه بانها بتفرز في دماغنا حاجه اسمها اندوجينس اندورفينز. الاندورفينز اللي هي الحاجات اللي بتتفرز بدماغنا بتحسسنا بالسعاده، زي السيروتونين، زي الدوبامين، زي الحاجات دي. فلو انت فعلا بتاكل شوكولاته، بتاكل ايس كريم وتحس انك بتتبسط، دي حقيقه. هي دي مش تهيؤات، هو احنا فعلا بنتبسط لما بناكل الشوكولاته، وفعلا بتقلل من الاحساس اللي احنا مش عايزين نحسه. انا محبط، انا متضايق، انا زهقان، هي فعلا بتحسن من ده، دي مش تهيؤات. طيب، ممكن بقى ابتدي اسال نفسي، طب لما هي فعلا في حاجه بتبسطني، وفعلا انت بتقولي اهو كيميائيا انه مثبت انها فعلا بتبسطني، طب ما تسيبيني اكل الشوكولاته، ايه المشكله يعني؟ ما هي فعلا هتحسن من الاحساس اللي انا مش عايزه احسه. احنا عارفين ان الضغط والاسترس ده حاجه وحشه وبتسبب الامراض، وفي حاجه هي حلوه وفعلا بتقلل عليا الضغط، طب ما اكمل فيها، ايه المشكله يعني؟ المشكله ان ده يعتبر حاجه اسمها unhealthy coping mechanism. unhealthy coping mechanism يعني طريقه غير صحيه تماما في التعامل مع المشاعر. يعني ان انا بدل ما يبقى عندي احساس او عندي فكره صعبه، احساس رخم، احساس بالاحباط، اكتر حاجه على فكره بتخلينا نلجا للشوكولاته او للحاجات الغلط عشان نهرب منها، الوحده. ده اصعب احساس، اللي هو انا مثلا كنت بقول لنفسي انا بس اللي ما بحبش الكليه، كل دفعتي بتحب الاسنان الا انا. فالاحساس بتاع الوحده ده اكتر احساس بيخلينا نروح للصاحب اللي دايما موجود، السكر. المشكله ان الطريقه دي من التعامل مع المشاعر احنا بنبقى متخيلين انها بتحل المشكله. ان انا كده متضايق فهبطل اتضايق لما اكل شوكولاته، او وحيد فهبطل ابقى وحيد لما اكل شوكولاته. المشكله ان المشاعر اللي زي دي لما بنقرر ان احنا مش هنحس بيها، او الافكار اللي زي دي، يعني مثلا كانت بتجيلي فكره ان انا هسيب الكليه او مش هكمل في الكليه او اعمل كارير شيفت او اشتغل حاجه تانية، كتر ما هي مرعبه ومن كتر ما انا مش عايزه افكر فيها، هي بتكبر مش بتصغر خالص. تفضل تكبر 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 لحد ما بيبقى ما عندناش اصلا اختيار ان احنا ما نشوفهاش. تعرفوا دكتور جوردن بيترسون؟ دكتور جوردن بيترسون ده سايكولوجيست كندي، مشهور جدا جدا جدا، عنده يوتيوب شانل كبيره قوي، وبيتكلم على مشكله ان احنا لما بنأجل الكونفليكت، لما بنأجل حاجه قويه وحاجه صعبه في حياتنا، حاجه المفروض نواجهها دلوقتي، هي مش بس مش بتصغر، دي بتبقى مالتيبلايد. مالتيبلايد يعني هتزيد، يعني هتتفاقم لحد ما انا ما يبقاش عندي اختيار غير ان انا اشوفها. في كذا مشكلة في قصة إن أنا كمان كل ما تضايقني حاجة أروح واكل شوكولاتاية، غير إن هي طريقة غير صح للتعامل مع المشاعر. أنا دلوقتي نوتريشنست بشتغل في التغذية. السكر سم حرفيا.
تخيل اي مرض مزمن يخطر على بالك، قول اي حاجه هتطلع صح. هتطلع ان السكر يا سببها الاساسي يا من مسبباتها. دي حاجه احنا دلوقتي بقينا عارفينها، يعني دي حاجه احنا عارفين ان السكر من مسببات مقاومه الانسولين ومرض السكر، السكر من مسببات امراض القلب، السكر من مسببات الضغط، السكر من مسببات تكيسات المبايض اللي دلوقتي منتشره جدا ومن اهم اسباب عدم الانجاب السكر. وكل الحاجات دي بنشوف فيها تحسن كبير جدا لما بنبطل السكر. فالحاجة اللي أنا متخيل إنها صاحب لأنها بتطبطب عليا وأنا وحيد وزعلان ومحبط والكلام ده كله، هي ممكن تسبب لي مرض مزمن، وهي فعلا دلوقتي إحنا مثبت إنها على الأقل من أسباب الأمراض دي. في مشكلة تانية في السلوك ده، إنه بيخلينا نتعود على حاجة اسمها instant pleasure. instant pleasure هو الانبساط الوقتي. الانبساط الوقتي يعني ان انا دلوقتي حالا وانا قاعد كده انا عايز اتبسط، فبروح اعمل حاجه دلوقتي حالا كده وبتبسطني. المشكله في السلوك ده انه بيخلينا ما عندناش خلق على الحاجات اللي بتبسط على اللونج تيرم، بيخلينا ما عندناش خلق وما عندناش صبر على الحاجات اللي بتعمل، زي مثلا ان انا اتخرج من الكليه، زي ان انا انجح، زي ان انا اوصل لهدفي، الكلام ده كله بيخليني ما عنديش صبر لاني اتعودت على ان الانبساط المفروض يكون سريع. مش المفروض اقعد 5 سنين عشان انبسط، ومش المفروض افضل اعمل حاجه طويله علشان في الاخر احس بالانبساط لما انا ممكن احس بيه دلوقتي واكل ايس كريم. سمعتوا عن كونسبت التشيب دوبامين؟ تشيب دوبامين يعني الدوبامين الرخيص. الدوبامين ده الحاجه اللي بتتفرز في دماغنا بتخلينا نحس بالانبساط. الطبيعي ان الدوبامين بيتفرز في دماغنا لما بنحس اننا قربنا نوصل للهدف، مش لما بنوصل للهدف. يعني لو انا بتسلق جبل ولقيت نفسي ايه ده شكلي كده هوصل لاخر الجبل ولا ايه، هوصل للقمه ولا ايه، دي اللحظه اللي انا بيتفرز فيها عندي دوبامين. لما بلاقي نفسي هو انا شكلي هنجح ولا ايه، انا شكلي هرتب على الدفعه ولا ايه، انا شكلي هعملها ولا ايه، هو ده المكان بتاع الدوبامين. لما احنا بنتعود على التشيب دوبامين، الدوبامين الرخيص اللي هو بيجي من الشوكولاتايه وبيجي بالمناسبه من السوشيال ميديا، ان انا طول الوقت بسكرول فبتجيلي حته كده انبساط صغيره، احتماليه ان يبقى عندي خلق واسعى ورا اهدافي علشان بعد كده يفرز لي دوبامين واتبسط بتبقى اقل بكتير. ده من اهم اسباب ان معظم الناس دلوقتي ما عندهاش، معظمنا ما عندناش حته البرسيستنس وحته المثابره وحته ان انا اكمل والكلام ده كله، لان احنا اتعودنا على الانبساط دلوقتي، خصوصا جيل السوشيال ميديا والسكر. الحاجتين دول قريبين قوي من بعض. يعني السبب اللي بيخلينا نلجأ طول الوقت للسوشيال ميديا هو نفس السبب اللي بيخلينا نلجأ طول الوقت للشوكولاته، وبيشتغلوا تقريبا بنفس الطريقه. انا قطعت السكر على فكره، وقطعته من غير اراده او من غير قرار. يعني انا ما افتكرش لحظه قعدت فيها وقلت انا قررت ان انا اقطع السكر خالص. اللي حصل ان انا ده خلاص بقى شغلي، انا شغلي بقى تغذيه وشغلي بقى نوتريشن، وبعمل ريسيرش طول الوقت، طول الوقت بذاكر علشان اساعد الناس اللي انا بشتغل معاها علشان يا اما يخسوا يا اما يتحسنوا في مقاومه الانسولين، في السكر، في الحاجات دي كلها. عارف لما تقعد تسمع حاجة كتير قوي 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 لدرجة انها فعلا تأثر على افكارك، ده اسمه paradigm shift. paradigm shift يعني تغيير جذري في المعتقدات. كتر ما انا بسمع محاضرات عن السكر، ومن كتر ما انا بسمع وبقرا دراسات وبقرا articles عن السكر، عند مرحلة معينة بتحس ان انا مش قادرة اكل بتاع ده خلاص، انا مش قادرة خالص احط الحاجة دي في بوقي خلاص. ده اللي حصل معايا، وبعدها خلاص قررت اقطع السكر، وقطعت السكر الحمد لله. لو انت قررت تقطع السكر علشان اقتنعت ان هو مش مفيد ومضر ومضر جدا، واقتنعت فعلا انه سم، تعمل ايه؟ في سايكولوجيست من مؤسسين الطب النفسي اسمه كارل يونغ. كارل يونغ عنده مقولة بيقول you cannot change something until you accept it. ما ينفعش اغير حاجة الا لما اقبلها. انا كنوتريشنست انا بشوف حالات كتير قوي، معظم الناس مشكلتها الاساسيه في تغيير عاداتها الغذائيه انها بترفض تشوف انها عامله لها مشكله اصلا، او ان ده سلوك اصلا غلط. نبتدي نقنع نفسنا انه لا على فكره مش للدرجه دي، في ايه. ده اكتر رد فعل متوقع لما حد يضرب في حاجه انت متعلق بيها، انك تقول لا مش للدرجه دي. ده فرويد كان بيقول عليه الدينايل، الانكار. الانكار هو ان انا اقنع نفسي ان الحقيقه مش مروعه قوي كده يعني.
انا مثلا طول الوقت الناس لما بنزل فيديو يقول السكر سم، مش للدرجه دي على فكره، مش كبره الموضوع، مش درجه سم يعني. لا ده بيجيب مش عارفه لا على فكره مش للدرجه دي، اكيد مش هيجي لي سكر عشان باكل شوكولاته. لا لا اكيد مش للدرجه، لا اكيد مش لدرجه ادمان يعني، لا على فكره السكر ادمان، على فكره السكر سم وللدرجه دي اول خطوه ان انا اقتنع انه فعلا عامل لي مشكله للدرجه دي. بعد كده هقطعه. لما ابتدي اقطع السكر هتجيلي اعراض انسحاب. اعراض انسحاب السكر زي ان انا ابقى مصدع، مش طايق نفسي، مش عارف اشتغل. الناس اللي بتذاكر مش هتعرف تذاكر، الناس اللي عندها بروجكت عندها مشروع بتشتغل عليه تلاقي نفسك ما بقاش عندك طاقه، ما بقاش عندك خلق تتعامل مع الناس. دي اعراض انسحاب. مشكله في ناس كتير قوي بتترجم اعراض الانسحاب على انه يبقى انا جسمي محتاجه. منطقي جدا صح؟ ما انا اول ما قطعته صدعت يبقى انا جسمي محتاجه، ما انا اول ما قطعته مش طايق نفسي يبقى انا جسمي محتاجه، يبقى ارجع بقى اكل سكر. دي اعراض انسحاب، ولو دلت على حاجه تدل بالدليل القاطع على الادمان. لو حد مش مدمن سكر، لو حد بياكل سكر مره كل شهرين، لو قلت له بتاع السكر مش هتجيله اعراض انسحاب. لو الاعراض دي جات لي يبقى ده دليل على الادمان. من برضو علامات الادمان انا بتجيلي كريفنجز، ان انا افضل طول الوقت ابقى عايز سكر، عايز شوكولاته، انا متضايق عايز شوكولاته. دي مع اعراض الانسحاب هي اللي بتعرفنا ان في حد مدمن سكر. وانا لازم اقطعه، لازم اقطع السكر ولا ممكن اهندله يعني. لو انت فعلا انطبقت عليك الحاجات اللي انا قلتها وعندك فعلا اعراض الادمان والاكل العاطفي، المفروض ان اقطعه. لما عارفين لما يبقى في حياتنا حد مؤذي، حد توكسيك، حد قاعد يعمل لنا حاجات كتير قوي في حياتنا ومأثر على حياتنا بكل الطرق، وانا بشوف الحد ده كل يوم، انا بشوفه كل يوم، لو قررت اشوفه مرتين في الاسبوع هحس بايه؟ مش هحس باي حاجه. لما الشخص ده يمشي من حياتي احس بقى بحاجات كتير قوي، احس قد ايه كان بيأذيني، احس اني خفيف، احس انه يا ساتر اخيرا، اخيرا مشي واخيرا ارتحت. احساس بتاع ان انا ما بحسش بالريليف، ما بحسش بالراحه لما حد مؤذي يخرج من حياتي غير لما يخرج من حياتي. مش لما اقلل ومش لما ما اكلموش كتير، لما يمشي عن حياتي. هو ده بالظبط اللي بيحصل مع السكر. انا مش هعرف قد ايه السكر مؤذي، ومش هعرف قد ايه مأثر على كل جانب من حياتي الا لما اقطعه. This is all I have. Thank you.